السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، وش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير. اليوم جينا مع وصفة سريعة للعشاء. عندي حبة بطاطا هنا، نقصهم كريات صغار كما هكا. في نفس الوقت نحط إناء فيه ماء، هي غادي نحط فيه شوية ملح ونهبط البطاطا تاعي. نهبط البطاطا نخليها في الماء مدة 3 دقائق، نقفل عليها ونرجع. قبل ما تغلي البطاطا، الوقت اللي تغلي فيه البطاطا راح نحضر الصلصه تاعي. هنا نحط قطعه من الجبن معاهم 3 بيضات، نخلطهم ونزيد الكريمة السائلة. الخلطة تاعي واجدة. هنا درت لها شوية ثوم بودر وفلفل كحل. بعد ما صفيت البطاطا هنا جبت مغرف كبيرة تاع الزبدة نذوبها في المقله. دركا نحط البطاطا تاعي ونخلط، نبقى نخلط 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 حتى تحمر. دركا نجيب مغرف تاع ماء سخون هكا ونوزعها على البطاطا، نقفل عليها ونخليها حتى تنشف. بعد ما ينشف الماء هذاك نفرغ directement la sauce. هاني حطيت la sauce تاعي، راح نقفل عليها ونخليها حتى تنشف وتكون جاهزة. هاي البطاطا تاعنا جاهزة، صدقوني مع عصره قارص ولا ابدا. بالصحة والعافية.